والمفروض ان انا يعني انا مديرة مبيعات، ازاي يحصل فيا كده؟ هنا تداركت اني انا بعرف ابيع كويس قوي، بس ببيع لمين؟ ببيع منتج اوريدي الشركة عملت له تسويق على اعلى مستوى، فانا باخد العميل جاهز للشراء وبقفل الديل، مش محتاجة اعمل اعرفه ايه المنتج وايه يعني مرحلة البيع دي اقصر بكتير من مرحلة التسويق، ان انت بتلانش برودكت جديد، الناس بتعرفك، بتبتدي تبني الثقة معاها. فابتديت بعد كده اخد كورسات في التسويق، وفي الاخر عرفت اسوق الحضانة كويس جدا، وقعدت فتحاها اكتر من 4 سنين. وطبعا الحضانة من المشاريع الجميلة ولكن منهكة جدا، فبعتها وكسبت فيها كمشروع يعني الحمد لله. فالبزنس زي بازل، كل قطعة بتكمل التانية، ما ينفعش تبقى شاطر في حتة وحتة تانية مش شاطر، وده اللي احنا هنعرفه في المحاضرة دي. طب اوكي، انا في يوم من الايام كنت يعني انا بحب السوشي، وانا واحدة صاحبتي مدمنين سوشي، فقلنا نروح ناكل سوشي. فقالت لي في مطعم قالب الدنيا والناس بالطوابير وايه عالم، فيلا نروح ناكل عنده سوشي، اكيد ده السوشي بتاعه ما حصلش. المهم رحنا فعلا وكلنا، وبعد ما فضلنا واقفين وقت طويل جالنا السوشي على الترابيزه، واتفاجئنا انه سوشي عادي زيه زي اي سوشي، مفيش اي اختلاف. اوكي، بعد وقت قلنا ايه لما ناكل سوشي تاني، يعني بعد شهر كده قلنا ايه نروح ناكل سوشي تاني. بس فقلت لها احنا لسه هنقف طوابير بقى والوش ده، احنا خلينا نشوف في مطعم تاني فتح او فاتح، يعني انا بعدي عليه وبشوفه وشكله رايق وشيك كده، تعالوا ندخل عنده ونشوف ايه الاخبار. وفعلا دخلت، ودخلنا احنا الاتنين، وفعلا اتقدم لنا السوشي، ولكن المفاجأة كلنا احلى سوشي ممكن تاكله في حياتك. السؤال هنا بعد 5 سنين انهي من المطعمين دول هيكمل في البيزنس؟ هل المطعم اللي عليه زحمة بس السوشي بتاعه نص نص، ولا المطعم الفاضي بس السوشي بتاعه واو؟ ويا ريت الإجابة فكر فيها قبل ما تقولها. مين يحب يجاوب؟ آه، اتفضلي. اعتقد ان الحلو قوي وبس فاضي ده مش هيكمل، لان محدش هيعرفه غير بالصدفة بقى، او يعني ممكن لما الناس تبتدي ماوس اوف وور زي ما بيقولوا ممكن يتعرف. بس اللي عامل نفسه بروباجندا ده للاسف الشديد الناس برضو بتروح، هي الناس بتحب بس تعرف الحاجة اللي عليها الشو فين، وده اللي بيفضل الناس معاه على طول. اوكي، حد عنده رأي تاني؟ المطعم الزحمة هو اللي هيكمل؟ مم. حد طب مش موافق على الرأي ده؟ اه، انا مش موافق على الرأي انا ده برضه، بصراحه هو المطعم التاني. ايوه، انا عايزه، ايوه عايزه الدجل الجدل ده. ايوه اتفضل. ليه بقى؟ المطعم التاني على الرغم ان هو حاجته كويسه بس هياخد وقت، يعني عقبال ما هو يقوم، يعني طب بيقدم اوكي، فاليو كويسه. حلو قوي. طيب لما بعد 6 شهور الراجل هيطلب منه الإيجار، هيبقى معهوش فلوس يدفع الإيجار ولا المرتبات ولا الكهرباء، هيعمل إيه؟ ما هو المفروض ان هو بيبقى يعمل عامل تسويق بقى خطه كويس، يعني. أيوه. يعمل دعايه. مم، أيوه. دعايه وتسويق هيشتغل عليه طبعا. حلو قوي. يبقى البوينت اللي بيكمل في السوق الشاطر في التسويق أكتر من المنتج. وقبل ما تعترضوا، وأنا عارفة إن هيبقى فيه اعتراضات كتيرة، عايزة أسألكوا سؤال.
ثواني. لا مش ده. هل ماكدونالدز احلى ساندوتش في السوق؟ العكس تماما. بس ايه، من انجح بس البراندات. معروف. بالظبط، كفايه ان الاطفال بيحبوه عشان هابي ميل والحاجات دي كلها، هو عارف يسوق لنفسه بطريقه مبهجه. بالظبط. الناس كلها بتحب تروح له عشان الايس كريم بتاعه وبتاع، بس هو لو قارناه ببرجر بجد، لا هو مش برجر خالص يعني. بالظبط. مش معنى ان المنتج احسن منتج في الدنيا ده معناه هو ده اللي هيضمن النجاح. انا مش بقول ان احنا نعمل كواليتي سيء عشان ما تفهمش غلط، ولكن اعمل منتج متوسط وميزانية التسويق تروح للمكان الصح، لان التسويق الصح هيدخل لي كاشات اقدر بقى بعد كده اطور في المنتج واوصله لدرجات عالية من الجودة. ده الفخ اللي بيقع فيه معظم رواد الاعمال، ان هو بيبقى مركز قوي ان هو يطلع البرودكت واو، ومش هيبتدي غير لما يكون كل حاجه بيرفكت، ومش هياخد خطوه غير لما يكون احسن منتج واحسن واحد لايف كوتش او بيقدم برنامج كوتشنج، وكل ده وبيهمل انه يحط المجهود الاكبر في التسويق. ليه بقى؟ علشان التسويق معناها زيادة مبيعات، عشان التسويق معناه انتشار أكتر، عشان التسويق هو اللي هينجح البراند بتاعك أو يفشله، علشان التسويق هو 80% من نجاح مشروعك أكتر من المنتج. ومع ذلك هنتفاجئ إن المنتج جزء أساسي من التسويق، وهنفهم الموضوع ده في السلايد اللي جاي. طب حاجة زي حتى مش عارفة انطقها، سبيرو سباتس ايه، المهم يعني انتوا عارفين ليه البراند ده بالرغم ان هو بيقولوا يعني الكواليتي بتاعته مش وحشة، يعني طعمه حلو، ولكن ما نجحش، يعني ما عملش ضجة زي ما عملتها كوكاكولا مثلا. علشان التسويق. علشان مش عامل تسويق كويس، ومحدش يعرفه كويس، وواقع في أخطاء كتيرة جدا. رقم واحد، الاسم غير مناسب للثقافة المصرية، حتى اسمه تقيل صعب جدا يتحفظ. ومن ألف ب نجاح أي منتج إن هو يكون الاسم سهل تذكره وسهل إن هو يتحفر في الذاكرة. رقم اتنين، اللوجو بتاعه ما تعرفش سوري يعني دي دبانة ولا نحلة، فلو أنا شايفاها دبانة الناس هتقرف من المنتج. فأنا مش فاهمة يعني لازم أنا لما أنزل المنتج أكون فاهم كويس قوي مين اللي هيشتريه، مين الباير بيرسونا، إيه الثقافة بتاعته. يعني مثلا سوري يعني البومة في أماكن بيتفائلوا بيها، في أماكن تانية بشؤم عليهم. فأنا عشان أنزل المنتج لازم أكون فاهم كويس قوي أنا بنزله لمين وأنزله إزاي، ولازم أكون دارس السوق كويس جدا. طيب التسويق. طب إيه هو أصلا التسويق اللي الناس مصدعانا بيه ده؟ عايزين نفهمه كويس قوي. هو مجموعة من العمليات أو الأنشطة التي تعمل على اكتشاف رغبات العملاء. إيه ده بقى؟ يعني أول حاجة عشان أعمل تسويق صح أشوف رغبات العملاء. يعني أول حاجة، عشان في سؤال دايما بسأله، المنتج الأول ولا العميل؟ على طول بلا تفكير المنتج طبعا. لا، الأول أنا عارف إن أنا هشتغل في الحاجة دي، بس قبل ما أصمم المنتج أشوف رغبات العملاء. انت دلوقتي عايز تجيب هدية لابنك، فلنفترض ان انت عايز تجيب له كوتشي، اوكي، فعارف ان ابنك بيعشق الكورة، فتخيل انت لو جبت له الكوتشي دي بنفس الوان النادي اللي هو بيحبه، اول ما هيقابل الكوتشي دي ايه اللي هيحصل له؟ هيكون فرحان بيها ولا زعلان ولا مش مهتم ولا ايه؟ يعني ممكن حد يشاركني؟ اكيد هيبقى فرحان ومبسوط.
ويبدأ يلعب بيها. أكيد هيبقى فرحان ومبسوط ويستخدمها ويقول لأصحابه. نفس القصة لو أنا بعمل منتج وأنا فاهم رغبات العميل، إن المنتج اللي أنا هقدمه له ده هو بيحبه، هو عايزه، هو بيدور عليه، فأكيد هبقى ببيع بسهولة وبسوق بسهولة، وهبقى المنتج اللي أنا منزلاه هو بيشبع رغباته وهيتكلم عنه كويس. يبقى أنا بدراستي للعميل ورغبات العميل مشيت شوط كبير جدا في التسويق. فدايما أنا بقول العمود الفقري في التسويق إني أفهم العميل وأبني باير بيرسونا كويس جدا. طيب السؤال هو أنا ينفع أبني أكتر من باير بيرسونا لنفس المنتج؟ الإجابة أوكي. هنشوف ماكدونالدز هو عامل كام باير بيرسونا. هو عامل باير بيرسونا للموظفين، الناس اللي عايزة أكل بسرعة ويجي لها الدليفري بسرعة، فدي باير بيرسونا وبيسدد احتياجها عن طريق أسرع دليفري في مصر. هو وفر لها الخدمة اللي تخليهم يدوروا على ماكدونالدز ده بالأخص، بصرف النظر على إن الساندوتشات بتاعته يعني استغفر الله العظيم. أوكي. طيب الحاجة التانية هو عمل باير بيرسونا للفاميلي، وعلشان يشد الفاميلي عارف نقطة الضعف بتاعتهم هم الأطفال، هم اللي هيجيبوا العيلة دي للمكان هم الأطفال عن طريق الهابي ميل، وعلشان في الكيدز اريا. فدي باير بيرسونا تانية. الباير بيرسونا الثالثة لنفس المنتج، يعني قصدي لنفس المطعم، بس كل شريحة مستهدفة بيقدم لها حاجة هم يحبوها بتجذبهم للمكان. الشباب يحب يخرج مع بعض وياكل ايس كريم ساندي. فهل ينفع ابني اكتر من باير بيرسونا؟ اكتر ينفع، ولكن لازم الرسالة التسويقية لكل شريحة هتبقى مختلفة عن التانية. هو ده اللي هينجح لي التسويق. اوكي. علشان انا لما بشبع رغبات العميل هتكون النتيجة التلقائية ايه؟ ان انا ببيع بسهولة، طبعا في فترة زمنية محددة. لازم يكون عندك انت كرائد اعمال تارجت توصل له كل شهر. يعني ما ينفعش تقول انا النهارده ان شاء الله هسوق. طب انت عايز تحقق كام في الشهر ده؟ عايز توصل ل 10,000 ل 20,000؟ الخطة اللي انت هتحطها التسويقية عشان توصل ل 20,000 مختلفة عن انك هتحط خطة تسويقية توصل ل 5,000. you know. فهو ده التسويق باختصار. طيب علماء التسويق حاولوا يبسطوا الموضوع وقالوا لنا ان التسويق ده عبارة عن خلطة. يعني ايه؟ يعني حاجات متجمعة مع بعض لو ظبطت انا كده نجحت في التسويق، انا كده عملت براند قوي. ايه هما؟ قايلين نظرية اسمها الفور بيز ماركتينج، الفور بيز ميكس، وبعدين بقت السي بيز، وبعد كده بقت السيفن بيز. احنا النهارده هنتكلم على الفور بيز، وعلشان الوقت بتاع المحاضرة مش هنلحق نتكلم على كله. الفور بيز ليه هم فور بيز؟ وطبعا كلهم مصممين مناسبين للكاستمر او الباير بيرسونا اللي انا عايزة تارجتها. اوكي. هم بقوا بعد كده 7 بيز عشان اضافوا البيبل، هنعرف مع بعض دلوقتي. طب يعني ايه ماركتينج ميكس؟ يعني حاجات بتشتغل مع بعض، مكونات متناسقة مع بعض، مكونات لايقة مع بعض بتطلع لي الطبخة صح. يعني لو افترضنا ان انت بتعمل بيتزا، اوكي، ما ينفعش تحط في الريسبي انت مظبط كل حاجة في البيتزا دي ورحت في الاخر رشش عليها مربى. ايه اللي هيحصل للبيتزا؟ مصحصحين ولا نمت؟ حد يجاوب. هتبوظ طبعا، مش هيبقى لها طعم. باظت الطبخة خلاص، باظت الطبخة.
فالتسويق كده، التسويق مجموعة حاجات لايقة على بعضها، لو حاجة فيهم غلط الطبخة بوظت التسويق، وقعت لي البيزنس. عشان كده مهم ان احنا نبني على اساس قوي الماركتينج ميكس. عايز تعمل تسويق صح، ابتدي اظبط الماركتينج ميكس. طب تعالوا نشوفه مع بعض هو عبارة عن ايه. قبل ما نتكلم عن ايه هو الماركتينج ميكس او الفور بيس، عايزه احكي لكم حكايه. حد عارف جوشوا بيل؟ لا انا معرفوش. اوكي. جوشوا بيل ده اشهر عازف كمان في العالم. ال الكمان بتاعته ب 3.5 مليون دولار. فكانوا الصحفيين وخبراء التسويق عايزين يظهروا قد ايه التسويق ده حاجة مهمة جدا جدا جدا. فخدوا جوشوا بيل ونزل يعزف في السبواي او في مترو الانفاق عندهم، قعد 45 دقيقة يعزف. اي تيتا بتقول لك احنا ايه؟ يلا ايوه عشان بكره حفله، تبقى في حفله وما تعرقش وكده. جبتك الكلام. فاكر الكلام الحمد. يعني في ناس ممكن تقفلوا المايكات. اوكي طيب. خلاصة العزف بتاعت جوشوا بيل في السبواي 45 دقيقة أسفرت على إنه حصل على 35 دولار فقط. يعني أعظم عازف كمان في العالم لما اتحط في المكان الغلط وما تعملوش تسويق صح، بالرغم إن هو نفس المنتج ونفس كمان ونفس مهارة العازف وتقريبا نفس المقطوعة اللي عزفها في السبواي هي اللي عزفها كان قبلها بيوم في دار الأوبرا في أمريكا، وكان التيكت بتاعه 150 دولار، وكان المسرح على آخره في 3000 شخص حضروا العزف بتاعه. طب هو ايه اللي حصل؟ ما هو نفس العازف ونفس المقطوعة وبنفس الكمان. ايه الفرق؟ ايه الفرق؟ حد يحب يجاوب؟ اتسوق المكان عشان اتحط في مكان مش يعني الانفايرمنت اللي حواليه مش صح، يعني ما الناس اللي حواليه مش انترستد اللي هو بيقدمه، بالظبط وبالتالي السعر لوحده صح. بالظبط. وايه كمان؟ اللي عارفه او اللي هو مش عارف اللي حابب الكلام ده. بالظبط. نمبر 1 انه زي ما حضراتكم قايلين ان في خلل في الماركت ميكس، وهنعرف فين بالظبط. في البليس، ان هو في اتحط البليس في المكان الغلط. اوكي. رقم 2 ما راحش للكاستمر الصح. رقم 3 البرايس اللي هو ادفع اللي انت عايزه. رقم 4 انه ما تعملوش بروموشن. الله، هم ايه دول؟ هم دول الفور بيس. يعني انت ممكن يكون عندك احسن منتج، انت عندك افضل خدمة، ولكن مش عارفة وما عملتيش الماركتينج ميكس كويس، فالمنتج بتاعك مش هيوصل صح، مش هيوصل للشريحة الصح، مش هيبقى فيه ارباح. بعد شوية البيزنس كله هيضيع. يعني لما يبقى واحد قبلها بيوم الدنيا مقلوبة عشانه ويدخل ينزل السبواي يبقى كأنه ما جاش أصلا، فالموضوع مش موضوع منتج قوي على قد ما تسويق قوي. اوكي.
طيب ايه هم بقى الفور بيز؟ هم البرودكت، البرايس، البليس، البروموشن. طبعا في السفن ده هنتكلم عنه في الكورس. البرودكت للأسف ناس كتير مش فاهمة كويس قوي البرودكت ده ايه. يعني احنا لو سألنا برضو ماكدونالدز بيبيع ايه؟ أول حاجة هتيجي في بالكم بيبيع ساندوتش، صح؟ حد يقول لي ماكدونالدز بيبيع ايه؟ فاست فود. فاست ساندويتش. اه ماكدونالدز بيبيع ساندوتش، طبعا ده صح مش غلط، اوكي، ولكن بيبيع سرعة، بيبيع ثقة، بيبيع نظافة، مفروض يعني بصرف النظر عن استثناء الحاجات. كل دي بنفيت الناس بتدفع فيها. الناس بتدفع مش عشان الساندوتش نفسه، الناس بتدفع عشان المنافع التانية. سيرفيس. الأب والأم بيروحوا علشان ابنهم هيبقى مبسوط، فهو بيدفع في ابتسامة ابنه. هو ده الثمن الحقيقي. لو قلنا مثلا ليه انت بتشتري الايفون ب30,000 جنيه، لو كان الموضوع موضوع احتياج بس، ما ممكن تشتري اي موبايل تاني. اشمعنى الايفون؟ حد يجاوب؟ عشان الكواليفيكيشنز بتاعته، ما في حاجات احتياجي ليها، يعني احتياجي للكواليفيكيشنز بتاعته بتخليني اشتريه وادفع فيه. هل كل الناس أو بتشتري عشان ده السبب؟ لا، البراند ذات 90% نفسه بيبيع منظرة. نفسه. ايه تاني ما 90% بيجيبوا 90% بيجيبوا الايفون منظرة عشان معايا ايفون. اشكرك عشان السوشيال بينيفيت، بالظبط. الشوينج اوف. الناس بتدفع في البراندات ارقام خزعبليه، مش عشان الماتيريال ما حصلتش ولا ان هو هيعمر في الدنيا، يعني لا، علشان في منافع تانية انا بستفيد منها. فالناس تدفع في الايفون 30,000 علشان ده بيدي مسج للناس اني انا مش اي حد، ان انا رجل اعمال ناجح، ان انا سيدة مجتمع. بيدي رسائل كتيرة ان انا مش حد، مش شخص عادي. اوكي، فلازم تفهم كويس قوي انت بتبيع ايه. انت بتبيع منافع، مش بتبيع المنتج نفسه. تاني حاجة البرايس. طبعا البرايس بيقول حاجات كتيرة جدا. يعني مثلا لو انا قلت لحضرتك وانتي مثلا مرتبك 2000 جنيه، قلت لك ان في البلوزة دي ب500 جنيه، بالنسبة لك هتبقى غالية ولا رخيصة؟ وهتشتريها ولا مش هتشتريها وليه؟ حد يحب يجاوب؟ بالنسبة لي أنا هتكون غالية لأنها هتاخد مني ربع المرتب تقريبا. بالظبط فأنا كده. هصرف ربع المرتب في بلوزة والباقي مش هيكفي احتياجاتي التانية يعني. بالظبط. طب لو انتي مرتبك 20,000 جنيه والبلوزة دي ب500 جنيه؟ هجيب 4. لا ثواني بس، ثواني. بس انت اتفضل. متعودة أقل شميز عندك أو أقل بلوزة عندك بتلبسيها ب2000 جنيه أو يعني 1500 يعني. طيب يعني لو أنا معايا 20,000 جنيه وهجيب منهم 1500 بلوزة هجيب واحدة. بس لو حاجات ب500 ممكن لا أجيب منها 2 مثلا. ده اوكي. لو أنا محتاجة البلوزة دي، مش جايباها يعني منظرة أو حاجة يعني. ممكن، بس الناس اللي هي متعودة تلبس براند بالأرقام دي هتقولك أنا هجيب بلوزة ب500 جنيه ألاقيها منتشرة ومصر كلها لابساها، فأكيد مش هشتريها. فيبقى أنا لو أنا ما سعرتش غلط، لازم، ايوه، ثقافة صح. أنا بس. أنا لو أنا ما اخترتش الشريحة بدقة وسعر لها بحاجة مناسبة ليها، أنا ضيعت المنتج. وإحنا قلنا الماركت ميكس، لو في حاجة مش مظبوطة بتضيع البراند كله. أوكي،
فلازم افهم صح. كويس قوي انا بسعر لمين، ومين لما يشوف السعر ده هيقول انا مناسب وهشتريه ولا لا، لان هو ريليتد. يعني بالنسبه للناس اللي مرتبها 2000 جنيه ده غالي، وبالنسبه للناس اللي مرتبها 20,000 ده قليل. يبقى انا بختار ايه؟ الشريحه اللي هي مرتباتها من 4000 ل 7000، هم دول الشريحه المناسبه لي. اوكي. تاني حاجة او تالت حاجة في الفور بيز البليس. وطبعا البليس هو ملتقى العميل بالمنتج، ممكن يكون اونلاين وممكن يكون اوفلاين. طيب لو انا معدية كده في الشارع وفي فاترينا فيها ناس لابسة شيك وديكورات وحسب السيزون، يعني مثلا لو احنا في الكريسماس الزينة بتاعت الكريسماس، او لو احنا في رمضان الزينة بتاعت رمضان، وجنبه على طول محل تاني مكركب الهدوم مش متناسقة مع بعض وأي كلام في أي كلام، وانتي معدية هتفضلي تشتري من مين وليه؟ مين يحب يجاوب؟ عايزين نصح. اكيد هختار اتفضلي. اكيد هختار المنظم طبعا، يعني على الاقل انا هبقى وانا بعمل الشوبينج بتاعي مرتاحه نفسيا، بالظبط شايفه الحاجه كده. منظمه مترتبه وعارفه اوصل لحاجتي. بالظبط، حتى لو اللي جنبه ممكن يكون الماتيريال أفضل، ولكن هو ضيع البراند بتاعه بسبب إهماله لحاجة زي كده زي البليس. طب لو أنا أونلاين، أنا ببيع دلوقتي أونلاين، فبالنسبة لي البليس هو السوشيال ميديا بلاتفورم. فأنا مثلا ببيع على انستجرام، فدخلت شفت صفحة كده مهتمة جدا بالفيجوال براند، الألوان متناسقة، الفونت هو الفيديوز معمولة بشكل احترافي، وصفحة تانية أي حاجة في أي حاجة. لو أنا قررت أشتري هشتري من مين؟ أكيد من الصفحة اللي شكلها متناسق واللي مهتمة بالفيجوال براند. آخر حاجة في البي اللي هي البروموشن. ان انا بعد ما ظبطت البرودكت وظبطت البرايس وظبطت البليس، بدي بقى الاعلان اللي هو العرض الذي لا يقاوم، وهنشوف ده هيبقى ازاي. فاول حاجه احنا اتكلمنا عنها اللي هو المنتج. لازم افهم كويس قوي انا ببيع ايه. انا ببيع حلول، ببيع نتيجه. لازم اكون فاهم انا المنتج بتاعي ده عباره عن ايه. لو انا ببيع كورس، انا ببيع النتيجة اللي العميل هيحصل عليها بعد ما يحضر الكورس. لو انا ببيع منتج، انا ببيع له المنتج ومنافع تانية هو بيدور عليها. فمش بس المنتج وبس، لازم في حاجة قوية بتخلي العميل يختارني انا مش المنافس. ليه هم لازم يشتروا؟ علشان انا عندي حاجة مختلفة عن الناس. ليه أول ما بتجوع بتدور على ماكدونالدز عشان أسرع ديليفري في مصر؟ ليه لما بتعوز تركب عربية بتشوف عربية سعرها معقول علشان بتوفر في البنزين؟ فلازم تفهم كويس قوي اللي هيشتري منك المنتج ده هو هيشتريه ليه. لازم يكون عندك دراسة للسوق، ولازم تعمل add value. وطبعا المنتج ده علشان تعمله صح لازم تكون تعرف الباير بيرسونا بتوعك مين هم، مين اصلا. هل انت بتبيع للستات؟ هل بتبيع لرجاله؟ اعمارهم ايه؟ مهتمين بايه؟ ايه الحاجه اللي هتحطها في المنتج يقولوا لك واو احنا هنشتري؟ لو انت فهمت الباير بيرسونا انت عملت تسويق بنسبه 80%، لان انت هتحط الحاجات اللي تأتراكت الكاستمر بتاعك ويحب يشتري منك بمنتهى السهولة، من غير ما انت تجري وراه وتطارده بعروض وتطارده بزن. لا، هو الله، ايوه هو ده اللي انا بدور عليه. احنا مشكلتنا ان احنا مش عايزين نتعب في الاول، عايزين ادي المنتج يلا نبيع واقلب واللي بعده احنا لسه هندرس بقى العميل. لا، ده موضوع شيق جدا جدا، ولما تعرفوه فعلا التسويق ده علم نفس.
حتى في دلوقتي علم طالع اسمه علم النفس التسويقي. الناس بتشتري بناء على العاطفة أكتر بكتير من اللوجيك، المنطق. يعني مثلا لو أنت هتبيع شقة، أوكي، مش هتقعد تكلم الراجل دي مساحتها كذا وكذا، ده مهم، وسعرها مهم. بس لو قلت له عارف الصبح الشمس بتيجي بيبقى بتعمل جو رهيب في الشقة، عارف انت الشباك ده بتبص على جنينة تحفة، بتدي راحة نفسية، هو هيشتري مش عشان الشقة نفسها، هيشتري علشان الايموشن والفايبس اللي هيبقى فيها من الشقة. طيب البرايس في كذا طريقة طبعا نسعر بيها. احنا هنا بنتكلم على حاجات بسيطة جدا علشان بس وقت المحاضرة. في طريقة احنا بنشوف ان التسعير ده فن وحوار كبير جدا، بس انا جايبه لكم ابسط حاجات. يعني مثلا التسعير اللي هو بيحط لك حاجة كده فيك، يعني مثلا السايز بلعب بيه. لو انا ببيع قهوة، دايما لما تروح مثلا ستاربكس، كاريبو، اي حاجة فيها قهوة، بيبقى اللي في النص دي، يعني مثلا لو قلنا الكوباية الصغيرة ب50 جنيه، اللي في النص ب65، والكبيرة ب70، هتختار أنهي؟ أنا بسأل كتير عشان الناس ما تنامش. كبيرة. هتختار أنهي؟ الكبيرة. الكبيرة عشان هتقولك الفرق 5 جنيه، فمش فارقة. هو قاصد، هي دي حركات علشان يخليك انت العميل لما يحب يشتري حاجة بيحب يحس ان هو ناصح. دي خدوها قاعدة. فاحنا عايزين نشبع هذا الإحساس علشان يعمل اللي احنا عايزينه في الآخر. فهو بيحط طيب لك كام فلاش كده، ولا اسمها ايه هي، بيحطها في النص كده منظر علشان انت تقعد تقارن، تلاقي طب ما اخد الكبيرة بقى. اوكي، ممكن كمان يقول لك هضيف لك كريمة، بس دي هتبقى اكسترا فهتضيف فلوس اكتر. وكل ما يحط لك حاجة، يعني انت لما تقعد تجيب حاجة من ستاربكس، بصرف النظر عن المقاطعة يا جماعة، احنا بندرس بيزنس دلوقتي، لما تروح ستاربكس بيقعد بقى يرص لك في حاجات، عايز كتالوج عشان تفهم بقى فليفر مش عارف ايه وايه وايه، كل ده علشان كل حاجة بيضيفها لك بيعلي السعر بيعلي السعر بيعلي السعر. ودي حاجة اسمها في البيزنس ابسل، سوري كروس سيل، حاجات جنب الحاجات، هي التجميعة دي بتعلي الفلوس. كمان انت لو انت بتقدم سيرفيس، ممكن تقول مثلا انا هقدم لك المنتج ده وهضيف عليه مثلا 1 to 1 كوتشنج بتاع، فبالنسبة لك لو هتاخد ده مع ده فهيبقى السعر كذا. اوكي طيب طب البليس. سؤال معلش في النقطة ديت، بالنسبة سؤال ممكن؟ اتفضلي. طيب بالنسبة للي هو تسعير السايز، هل القاعدة ديت بتمشي على كل المنتجات ولا منتج واحد أو ولا منتج كأكل أو شرب بس؟ لا، على كل المنتجات. حضرتك بتقدمي ايه؟ إيه، أنا بنفذ وبصنع طابلوهات خشب يعني هاند ميد، حلوة فأنا قوي. عندي كذا مقاس، وكل مقاس بيبقى على حسب المتر طبعا المربع، يعني بقيس طبعا المتر المربع يبقى أقل اللي هيبقى كذا، الأكتر هيبقى بكذا، طبعا. فهتبقى مثلا النص بالنص، يعني مثلا لو 50 في 50 هيبقى بكذا، لو 100 في 100 هيبقى بضعف السعر ال50 في 50، فما فيش اللي هي المقاسات السعر اللي يبقى مقاساته إيه، أشجع الكبير يعني. ما تخليش الفرق بين الكبير والصغير يعني بالنص، يعني خلي الفرق مثلا 20-30 جنيه، فيقول لك ايه يعني مش مشكلة، انا اخد الكبيرة احسن. you know مم. بس هي الفكرة يعني المقاسات بتبقى أكبر من كده، يعني مش يعني هي مثلا
50 في 50، 100 في 100، أو 100 في 60. يعني المقاسات بتبقى نوعا ما قريبة من بعض، بس أكيد بتتكلف يعني اختلافات المقاسات. يعني كل مقاس بيختلف سعره. أكيد طبعا. هو أنا عشان مش عارفة قوي حضرتك يعني بتعملي إيه بالظبط، لأن تسعير الهاند ميد ده شغلانة مش سهلة، ففيها فعلا. حوارات كتيرة you know. أيوة فعلا. فتسعير الهاند ميد يعني فعلا مش سهل. ولكن في تفاصيل كتيرة احنا بناخدها في الكورس، ازاي تسعر الهاند ميد بقى بتفاصيله عشان تظبط في التسعير الاقتصادي النفسي. حاجات كتيرة يعني هنعرفها. بس انت لو قدرتي تعملي مقاسين فرق مش كبير قوي، وتخلي الكبير يعني اقرب حاجة ليه 20 جنيه حاجة، يعني يقول لك ايه المشكلة يعني ادفع الاكبر، يبقى ده هي you know. مم. اوكي. وأخلي الصغير مقاسه يعني يبقى فرق كبير ما بين الصغير والوسط مثلا، علشان يبقى يعني الوسط والكبير قريبين من بعض. الوسط والكبير يبقوا قريبين، نفس القصة بتاعت ستاربكس. تمام، ميرسي يعني. العفو. البليس، واحنا اتكلمنا في البليس ممكن هو ليه آم، ال أو سوري. البليس ممكن يكون الأفرع بتاعت المكان، ممكن يكون صفحتك على الفيسبوك، الواتساب جروب. احنا قلنا ان هو التقاء العميل بالمنتج لازم يكون على مستوى عالي علشان يبقى مريح، يبقى شيك، يبقى لائق. انا بحترم العميل لما بقدم له يعني بيكون صفحتي على الفيسبوك او الانستجرام صفحة شيك، فانا بحترمه، وفي نفس الوقت بدي رسالة خفية ان انا براند قوي مش براند ضعيف. الالوان متناسقة، الشغل احترافي، الفيديوهات بشكل احترافي، الكونتنت وهكذا. فمهم ان انا كمان اهتم بالبليس. اوكي. طيب اخر حاجه طبعا البروموشن ممكن يكون كوبون خصم، ممكن يكون هديه، ممكن يكون خدمه زياده. الكيلر اوفر او العرض او الاعلان او الباكج ده حوار كبير جدا. اللي هو انا بقدم عرض في الاخر صعب يتقال له لا، يعني بتقدم قيمه كبيره جدا لشخص يعني لازم يحس انها فرصة ومش هتتعوض. سواء بقى هتقدم، ممكن يكون الفرصة اللي مش هتتعوض ده خصم على المنتج، ممكن يكون لو اشتريت دلوقتي هتاخد الهدية دي مجاني، لو انت اشتريتي مثلا الملاية دي هتاخدي الهدية مجاني، لو انت اشتريت البيتزا دي هتاخد عليها بيتزا تانية هدية. فده يشجع الناس ان هي تشتري. او لو انت كوتش او منتور بتقول ان انت هتقدم الخدمة دي one to one coaching، ايا كان انت هتقدم ايه او بتقدم ايه. دول الفور بيز. طبعا هم بقوا 7 بيز عشان بس المحاضرة ما تطولش عن كده. مهمين جدا جدا، من غيرهم التسويق مش هينفع. يعني احنا دلوقتي عرفنا الأساسيات، كأننا عرفنا ازاي نبني عمارة. الطريقة بقى ان انا ازاي اسستهم صح وظبطتهم صح، ابتدي اشوف طريقة انا هسوق بقى على انهي، هختار انهي طريقة اسوق بيها. هل هختار السوشيال ميديا ماركتينج
اعمل ماركتنج على السوشيال ميديا، هل هشتغل في الايميل ماركتنج، هل هشتغل في اليوتيوب، هل هسوق يعني في بقى قنوات كتيرة وأنواع كتيرة للتسويق. فأنا بختار الحاجة اللي هينفع وتكون لايقة كمان مع البراند بتاعي. أوكي، طيب أنا يعني لحد دلوقتي قولوا لي إيه رأيكم في المحاضرة، ولو حد عنده أي سؤال يتفضل. حد عنده أي سؤال لحد دلوقتي؟ طب مستمتعين؟ تمام. بصراحة لطيفة جدا. اتفضل. شاكرين جدا لحضرتك. أوكي. المعلومات قيمة وما شاء الله، يعني لا بسم الله ما شاء الله، يعني رغم انها محاضرة مجانية بس حضرتك قلتي نقط كتير، بوينت كتير كويسة وأثرت عندي حاجات كتيرة قوي. فكتر ألف خير يا حضرتك، متشكر جدا. أشكرك يا فندم، أشكرك، ده بس من ذوقك. كان في حد تاني بيتكلم، اتفضلي. كنت بقول لحضرتك ميرسي على المحاضرة لطيفة جدا والله، والواحد استمتع بيها يعني. فتسلمي يا رب، كلك ذوق. أوكي، أشكرك. لو آه، لو انت بقى عايز تعمل تسويق احترافي وتحترف التسويق، انا بدعوك للانضمام لكورس سمارت بزنس، واللي هتعلم فيه رقم 1 اساسيات التسويق بالتفصيل. بقى هناخد ال7 بيس، وهناخد هنبني الاول الباير بيرسونا كويس جدا، هنعمل خطة تسويقية، وهنظبط الاساسيات التسويق ال4 بيس، وهننفذ خطة تسويقية خطوة بخطوة. يعني أنا هقول لك أنت هتنزل كام بوست، والكام بوست دول اللي هو يعني هتبقى بوستات أو ريلز تسويقية، علشان كل بوست أو كل ريل وراه مسج أنت عايز توصلها للعميل بناء على المرحلة اللي هو فيها. يعني انت الأول العميل بيبقى كولد كاستمر، حد ما يعرفكش، حد ما سمعش عنك، فازاي تحوله من الكولد كاستمر، حد ما يسمعش عنك مش عارفك، ليه هوت كاستمر. هوت كاستمر يعني حد عارفك وبيثق فيك وبيشتري كل منتجاتك، وكمان تحوله ان هو يبقى عنده لويالتي للبراند بتاعك. يعني لو انت بتقدم مثلا منتجات مثلا انت بتقدمي اكسسوارز، فخلاص بقت ثقة، انا مش هشتري الاكسسوارز غير من فلانة دي، لان انا جربتها ووثقت فيها. كمان هنعرف حاجة اسمها الكي بي اي، ودي بتنفذها الشركات الكبيرة، بس لازم احنا نعملها كمان، اللي هو انا لازم يبقى كل ساتردي يبقى عندي ريبورت، انا اشوف انا الاسبوع ده عملت ايه، هل نفذت الخطة ما نفذتش، طب ايه التكنيك اللي انا المفروض اعمله علشان اسوق صح. كل التفاصيل دي مش سايبة حاجة فعلا في الخطة التسويقية المناسبة للستارت اب بزنس، لاني انا مش عايزة اديك معلومات للشركات الكبيرة وازاي توظف ناس وازاي لا، احنا عارفين ان احنا كلنا ستارت اب بزنس، ولسه يعني بنقوم البزنس بتاعنا. مرحلة بقى ان انا اعمل جروس دي قصة تانية هنعرفها برضو في الكورس ده. اوكي، طيب تاني حاجة بقى بنفهم العميل عشان ياخد قرار الشراء بيمر بمراحل، بيبقى الأول خايف ومتردد وبيقارن وحاجات كتير جدا. أنا دوري بقى أعمل إيه؟ أرد على الأسئلة في البوستات بتاعتي اللي ما اتسألتش. إزاي بقى هعمل ده؟ لما أكون فاهمة العميل بيمر بإيه، هو دلوقتي في مرحلة التردد، ولا في مرحلة المخاوف، ولا في مرحلة المقارنات. فأنا كل بوست وكل ريل بديله رسالة خفية ترد على اللي بيدور في دماغه. وكمان هنتعلم ازاي نعمل سيلز فانل، وايه اصلا السيلز فانل، وازاي اقدم بعد كده الكيلر اوفر. الكيلر اوفر يعني العرض اللي ما يترفضش.
واحلى حاجه في الكورس ده انا شخصيا يعني لما اتعلمتها قبل ما اعلمها لكم فرقت معايا جدا، خطه بالارقام. انت علشان تعمل بيزنس ناجح لازم تقرا ارقامك وتعرف تحاليلك. فازاي بقى تعرف الخطه اللي هتوصلك انك تبيع ل 100 عميل؟ عارف يعني ايه تبيع ل 100 عميل وانت ستارت اب بزنس؟ يعني لو المنتج بتاعك بتباع ب 1000 جنيه او البروفيت بتاعه 1000 جنيه، ده معناه انت هتكسب 100,000 جنيه. لو البروفيت بتاعك 400، ده معناه هتكسب 40,000 جنيه. بالارقام وبالتحاليل وكل خطوه مدروسه. يعني انت لما انا كنت مديرة مبيعات ما ينفعش ان احنا في شركة مالتي ناشونال نشتغل بطريقة عشوائية. لا، انا عارفة كويس قوي انا هكلم كام عميل وكام عميل. يعني انا لو هكلم 100 المفروض كام من ال100 دول يقول لي يس، وكام في المية عادي ان هم يقولوا لا عادي. فازاي اظبط الارقام دي وهنعرفها مع بعض. انا مش عايزة اطول عليكم. اوكي. تاني حاجة بقى هنعرفها مهارات الاقناع، وازاي تقنع العميل بالمنتج عاطفيا ومنطقيا. يعني تبقى بتشتغل بسياسة انك انت بتجذب العميل مش بتعمل بوش للعميل. يعني في ناس بتبقى بقى من كتر الاعلانات ومن كتر الزن ومن كتر، فانت خلاص بتشتري بقى عشان ايه؟ وقفوا زن. لكن لما تكون انت عامل شغلك صح ومتمكن من ادواتك، فهتلاقي العميل هو اللي بيدور عليك وهو اللي عايز يشتري منك، لانك انت عارف تضرب على الوتر الصح، عارف تحصره عاطفيا ومنطقيا، عارف هو محتاج ايه وعايز يوصل لايه. اوكي. طيب، واهم حاجه بقى في انك انت تعمل بيزنس، في فرق يا جماعه بين ان انا اعمل براند وبيزنس وان انا اعمل سبوبه انتش واجري. البيزنس لازم في الاخر يتحول لباسيف انكم. يعني ايه باسيف انكم؟ يعني البيزنس يدخل لي فلوس سواء انا موجود او مش موجود. في ناس هتقول من اول وهله كده ده كلام بلح. لا، مش بلح. لما انت بتيجي تعمل محل فيزيكال، انت دربت الفريق بتاعك، فهم اللي بيبيعوا المنتجات والخدمات سواء انت موجود او مش موجود. طب لو انت بتسوق على السوشيال ميديا، لازم يكون في حاجات بتشتغل اوتوماتيك، سيستم ماشي ورا بعضه، بحيث ان في الاخر يبقى الفلوس داخله على طول. انت مش محتاج طول الوقت تكون موجود. لو انت ما ابتدت يعني رؤيتك في البيزنس بتاعك مش واصله لكده، انت هتعاني كتير. لان البيزنس اللي مبني على انك لازم تكون موجود لازم تكون موجود هيبقى بيزنس منهك ليك ومش هتقدر تكمل فيه. فانا بعرفك في الكورس ده ايه الطرق بقى اللي تخليك يعني ايه السيستم او الطرق المختلفة اللي تخليك تحول البيزنس بتاعك ده لباسيف انكم. اللي عايز يشترك في الكورس ده هو على منصة يوديمي ب 1600. أنا تاني للناس اللي مش عارفة، أنا عندي 6 كورسات على يوديمي بفضل الله. الترشيح رقم 1 للمنصة على 1700 حد عمل الكورسات دي بالمنصة. يعني لو كتبت التسويق بالمشاعر هتلاقي الكورس بتاعي ده رقم 1. الكورسات التانية ممكن تلاقيها رقم 5 رقم 4، المهم في الصفحة الأولى بفضل الله. ولكن بما يعني الناس ادتني وقتها وقعدوا معايا لحد دلوقتي، فأنا عاملة أوفر إن أنت لو هتشتري النهاردة مش هيبقى الكورس ب1600، هيكون ب600 جنيه فقط. يعني أكتر من 50%. بس كده لا، هيكون في 1 to 1 كوتشنج بيني وبينك يعني مخصص وعلى مقاس البيزنس بتاعك. تسألني الأسئلة اللي انت عايزها، نظبط في المنتج، نظبط في البراند، كل تفصيلة أنا بشتغل معاك فيها في الزوم. العرض ده هيبقى لمدة 48 ساعة فقط.
لاني الكورس ده انا عمري ما ببيعه بالرقم ده للي عارفني يعني. اوكي. فحد عنده اي اسئله؟ ممكن اسال. طيب بالنسبه لو انا حجزت مع حضرتك الكورس اسمه ايه بس عشان يعني ابقى عارفه هو هيبقى مكونات الكورس البوينتس اللي حضرتك وضحتيها دلوقتي؟ اه هو اسمه سمارت بزنس. طيب سمارت بزنس. انا هبعت لك اللينك على الجروب، تسمعي الانترودكشن وتشوفي التفاصيل اكتر. يا اوكي. ريت بعد اذن حضرتك. اوكي. طيب في مفاجأة بقى عشانكم. انا عاملة حاجة اسمها 100 and more club. ايه بقى 100 and more club؟ وليه كلاب مش كورس؟ اولا لما حد بيجي يبدأ بزنس هو محتاج زي الطيارة كده، علشان تبدأ بتحرق نص الوقود. فانت محتاج ما تمشيش السكة وحدك، انت محتاج رقم واحد انك يعني في الكلاب ده هنعرف نتعلم حاجات مع بعض، ازاي اساسيات التسويق وهنظبطها، والباير بيرسونا. وده يعني هو الكلاب 3 شهور عشان بس ابقى واضحة. وليه اسمه 100 and more؟ انا في خلال ال3 شهور انت بتتعلم معايا ازاي تكسب اول 100 عميل بالارقام. لو مشيت بالخطوات دي انا وصلت يعني مش اول مره او احقق مع كلاينت الارقام دي بفضل الله طبعا. اكيد انا بشتغل من 2017 والحمد لله يعني النتائج مرضيه جدا. ولكن انا من كتر شغلي مع الناس فجمعت ايه الحاجات النيدز القويه اللي عندهم واللي مش بينفع يعملوها لوحدهم. فرقم واحد احنا هنتعلم شوية حاجات. فالشهر الأولاني هنتعلم أساسيات التسويق، يعني هنمسك المنتج وهنقول المنتج ده نضيف له ايه بقى علشان يبقى منتج واو. هنمسك بقى هنعرف أصلا ال7 بيس مش ال4 بيس اللي احنا خدناها النهاردة، ونظبطها كلها واحدة واحدة بحيث ان هي تبقى يعني مظبوطة تمام احترافية. اوكي. الشهر اللي جاي اللي هيكون طبعا اشترك معانا هناخد بقى التسويق على السوشيال ميديا، ازاي نكتب محتوى، ازاي نصور فيديو، ازاي نعمل ريل. طب انا هعمل البلاتفورم دي لازم اكون عارفه الفيجوال براند، ويعني ايه فيجوال براند، وازاي اظبط صفحتي على الانستجرام. تفاصيل كتيره بحيث ان انا يبقى في الاخر الصفحه بتاعتي احترافيه. وكمان بكتب كونتنت. الكونتنت ده مش مجرد ان انا اقعد الصبح يبقى عندي الهام، لا دي فورمولا بعلمها لك بحيث ان انت في اي وقت هتبقى سهل ان انت تجيب الفورمولا دي واحدة منهم يعني، وتكتب محتوى احترافي. وطبعا الكول تو اكشن والحاجات دي كلها بحيث ان في الاخر انت تاتراكت 100 and more كلاينت مستعدين يشتروا منك. تاني حاجة احنا هنتعلم مع بعض ان في متابعة يوميا، لازم نبني عادات. من غير العادة دي انت البيزنس بتاعك يبقى طالع نازل مش مستمر. ممكن تكون عملت يعني عارف مشي الماتش وشاط 3/4 الماتش وجاي على الجون راح ريح ما كملش. فانت ممكن يكون بينك وبين العميل خلاص هتجيب جون، ولكن عشان ما عندكش عادة ثابتة ما بتكملش. كمان هيبقى فيه موتيفيشن. لازم نفهم احنا بنشتغل ازاي. الموضوع مش إدارة وقت على أساس الموضوع إدارة طاقة. فنعرف الأور اوف باور بتاعتنا بتشتغل ازاي. وعشان نكمل هيبقى فيه جروب على الواتساب معاك ساعة بساعة، وكل يوم فيه تاسك علشان نعمله. اوكي. كمان هيبقى طبعا الهدف ان احنا نعمل بيج نتورك، فرصة كبيرة عشان نتعرف على مجتمع داعم. لان كل ما انت بتبقى محيط نفسك بالناس اللي هي بتشتغل والناس اللي هي
عندها طموح وأحلام، فالطاقة دي بتنتقل لك، والروح دي الانفايرمنت دي بتبقى مشجعة جدا إنك تكمل. وآخر حاجة بقى بنتعلمها ده طبعا في الشهر الثالث، إزاي نكتب إعلان يعني ما يترفضش. وده بيبقى برضو وكمان الكوميونتي دي اصلا هتكون مجال ان انت تسوق منتجاتك وخدماتك. انا عندي صفحة على الفيسبوك بسمح لك ان انت تنشر فيها اللي انت عايزه، فدي بتسوق ليك. وكمان احنا بنتعلم مع بعض ازاي نكبر صفحتنا على الانستجرام والفيسبوك والتيك توك، علشان في الاخر نوصل لل100 عميل اللي هيشتري، مش مجرد ان انا اكبر صفحتي وخلاص، لا. فكل ده تفتكروا حاجة زي كده ممكن تبقى بكام؟ سعروا انتوا، انا مش هتكلم. طب الفكرة عجباكم؟ فكرة حلوة طبعا. اوكي، طب تفتكري مثلا ممكن حاجة زي كده بروجرام 3 شهور هيوصلك ان انتي يبقى في الاخر لو مشيتي بالخطوات دي المدروسة ومتجربة هتحصلي على 100 عميل؟ هو الفكرة أنا البيزنس بتاعي أنا يعني صيدلية، ويعني مش منتظمة فيها، فأنا عمالة لسه أفكر إيه اللي ممكن أعمله. يعني بسبب يعني إن أنا اتشغلت مع طفل وكده. اوكي، لا دي للناس يعني دي مش هتبقى مناسبة ليكي، دي للناس اللي اوريدي هي عندها منتج او في فكرة مشروع يعني عايزة تسوق. مم. اوكي، طب اوكي، الاوفر هتبقى 349 جنيه فقط، يعني بأقل من وجبات كنتاكي. الهدف مش الفلوس خالص، على قد ما هدف ان احنا نجمع كوميونتي كبيرة نشجع بعض. انا كنت عاملة مبادرة اسمها 30-30 ازاي تكبر صفحتك على الانستجرام، وعلشان كنا بنتقابل مرة في الاسبوع، الناس كانت بتشتغل بشكل خرافي وكان بتحقق نتائج حلوة جدا. لما وقفنا ابتدت الناس تنام، فعلشان كده احنا برضو هنتقابل مرة كل اسبوع بنتعلم حاجة وبناخد تاسك، غير المتابعة اليومية، غير هيبقى معاك PDF لكل حاجة انت بتعملها. اوكي، العرض ده برضو ل 48 ساعة فقط، لاني الأرقام دي بس علشان الناس اللي فعلا يعني شابوه ليكوا كلكوا ان انتوا اديتوني وقت، وان انتوا برضو عايزين تنجحوا وعايزين تستفيدوا وعايزين تنجحوا البيزنس. فأي حد فعلا عنده طموح وعايز يبدأ، أنا بكل طاقتي وبكل حب بحب أقف معاه وأساعده، لأن دي أحلى حاجة في الدنيا، إن أنت تسيب أثر وإن أنت فعلا تكون سبب تغيير ولو 1% من حياة الناس اللي حواليك. حد عنده أي سؤال؟ طب لو البرودكت مش موجود أو بيشتغل عليه ناسبني الكلاب، يعني البراند موجود بس واقف، طبعا ده هو معمول لده، ده هو معمول للناس اللي هي عاملة هولد على الشغل، مش قادرة تشتغل وحدها، محتاجة كده environment تحمسها. طبعا. اوكي، احب اشوفكم كلكم في الكلاب، هيفرق معاكم. انك تنجح لوحدك ده شيء صعب، ده حقيقي. يوم هتشتغل ويوم هتكسل ويوم هتنام وهتأجل، وما أحلى التأجيل. هتحصل أحداث
في حياتك او مش في حياتك برضو هيعطلك. ولكن لما يبقى معاك ناس بتاخد بإيدك وماشيين مع بعض وانت عندك برنامج ماشي عليه وعندك تارجت عايز تحققه، مش مجرد كلام وخلاص، لا انت كل شهر عندك تارجت عايز تحققه. عايز توصل الشهر ده مثلا ل 500 حد يعرفني، فيعرفك. انا ما بقولش اشتري طبعا، لان مش محدش هيشتري من اول مرة. لازم احترم قرار العميل للشراء. لازم العميل اول ما بيعرفني بيبقى كولد كاستمر. كولد كاستمر يعني حد ما يعرفش حاجة عني، مش مهتم قوي بالمنتجات بتاعتي. بعد شوية لما بيشوفني وكل مرة بديله مسج معينة بيبقى وورم كاستمر، وفي الاخر بيبقى هوت كاستمر يعني بيشتري منك. ف لازم مجموعة تبقى مع بعض، وأبقى بعمل تسويق صح علشان ده هيوفر وقت ومجهود وفلوس. وأعتقد 349 ده مش رقم. أوكي، أيوة. كان في حد رافع إيده، اتفضلي. أيوة، مساء الخير. زي الفل. طبعا بشكرك جدا، يعني السيشن هايل والله، ويعني معلومات فعلا قيمة جدا. بس أنا كنت عايزة ليا استفسار عن حاجة. لو في اتفضلي. حد عنده يعني مش سمول بزنس قديم، هو في مم. مجال البيض والتكييف. مم. شركة كانت شغالة وكويسة من سنين كتير، بس حاليا في بقى يعني من كام سنة كده في ركود، في البيزنس بيقل والعملاء بنخسرهم وكده. فايه البروجرام اللي ممكن يكون مناسب، او الكورس اللي يكون مناسب ليه ياخده، يبدأ يرجع له البيزنس تاني؟ هو كده كده كان شغال، يعني هو البيزنس بتاعه وقف، مش وقف، هو شغال لسه، بس بدأ يقل بسبب ظروف يعني ظروف أو الحياة، مم. الأسعار. بدأ يمشي ناس، في فنيين سابوه ومشيوا، فبالتالي الشغل قل، المبيعات قلت، وهكذا. اللي وصل بقى لمرحلة إن هو في البيزنس هو شخص تاني بس، يعني هو مدير الشركة وهو كل حاجة فيها، بعد ما أوكي. كان عنده تيم وكده. هو للأمانة يعني هو الكورس بتاع التسويق ده هيفيدك جدا، ولكن هيحتاج معاه one to one coaching، علشان في كام بوينت كده لازم ندرسها مع بعض ونشوفها وأقولك إيه الصح فيها. طب يا ريت التفاصيل الوان تو وان كوتشنج ممكن حضرتك تبعتيها على الجروب، او ابعت لحضرتك على الخاص تبعتيها لي بعد السيشن. هو انت لو هتشتري الكورس هيبقى فيه هدية، يعني 1 to 1 ده فري. بعد ما ناخد الفري نبقى نحدد البيت. والفكرة إن أنا سمول بزنس، يعني أنا كده كده بشتغل هاند ميد، وعايزة أعمل يعني براند ملابس. بس الشخص التاني ده زوجي، فهو أنا حد وهو حد تاني. فأنا أكيد اوكي. طبعا كورس التسويق هيبقى مفيد بالنسبة لي، بس بسأل على حتة الكوتشنج 1 تو 1 لوحدها، لو هو حابب يعملها، يعني تفاصيلها بقى أتواصل مع حضرتك. طبعا. طب اوكي. تمام. تمام. اوكي. ميرسي جدا ليكي، شكرا العفو جدا. يا حبيبي. تحت امرك. تحت امرك. حد عنده استفسار؟ حد عنده اي سؤال؟ ايوه، ممكن. اتفضلي حبيبتي. انا بقى يعني طبعا انا بشكر حضرتك جدا جدا على السيشن دي جميله. الله يخليكي. انا مقله جدا جدا، انا شخصيه بتتفرج بس، يعني انا ربنا خلقني كده، والله العظيم. انا بذاكر ويعني والحمد لله الواحد يعني كواليفايد جدا الحمد لله بفضل الله. انا من الناس اللي بتحب المذاكره والابديت لنفسها، بس انا عندي مشكله ان انا دايما حتى لما بيتصادف ان انا اروح مكان واترشح يعني واشتغل، الناس بتستغرب. طب انت ليه مش معروفه؟ يعني انت ليه مش، يعني ازاي احنا مش عارفينك؟ اه. يعني فاهمه حضرتك؟ فدي مشكلتي بقى، هو عدم الظهور دي. يعني انا الحمد لله متحط في مكان بفضل الله، يعني سبحان الله ان انا بثبت حضوري. لكن هي مشكلتي بقى يعني وانا يعني قد اكون مش مساله مش اجتماعيه، ما اعرفش. انا فعلا الديفو ده عندي. حتى صفحتي تلاقيني يعني ايه، طبعا لان انا بدات اصلا مشروعي اول ما بداته قبل الكورونا بست سبع شهور. فطبعا التدريب كله كان جه وقت الكورونا، وقف السناتر كلها، قعدنا فتره طويله. وبعد كده يعني حتى اشتغلت فريلانسر والكلام ده. بس
لا انا محتاجه بوش، يعني محتاجه ان انا وانا يعني انا عارفه الويك بوينت بتاعتي، البوينت ويك بتاعتي ان هي الدعايه، الماركتنج عندي صفحتي بقول لحضرتك سيئه جدا. فيعني هل حضرتك شايفه الكورس؟ انا متوقعه ان الكورس كويس بالنسبه لي. هو الكورس كويس، بس ماي ادفايس ان انت محتاجة الكلاب مع الكورس، بس مش عارفة ازاي يعني ممكن لو الاتنين مع بعض اعمل لك خصم عليهم، يعني مش عارفة، لاني النولج لوحدها مش كفاية يا فرحتي. اقول لك انا شو تعالي خدي نولج ومش هتطبق، طب انت استفدتي ايه؟ لا، وعندي افكار حلوه قوي، بس تلاقيني افكر شويه واكسل. خلاص انا هقول لك يعني حاجة، حتى ابتدي دلوقتي بالكلاب، اوكي، وقدام شوية نشوف احنا وصلنا لايه ونكون سخنا اصل كده انا برضو ونكمل عايزه في اعمل ابديت للصفحه بتاعتي. يعني انا برضو الفيسبوك عندي ضعيف جدا، الانستجرام عندي لا. انا يعني لا هو كل ده بنظبطه الشهر الجاي، بس انا قبل ما يعني زي دلوقتي احنا ماشيين بمراحل. ينفع اقول لك دخلي الكيكه الفرن وانت لسه ما اشتريتيش الريسبي بتاعتها؟ لا، فاحنا لازم الاول نظبط الفور بيز، علشان كتير قوي صدقيني بيجوا يعني احنا الهدف مش ان انا اعمل صفحة حلوة وخلاص، الهدف اني في الاخر ابيع، وعلشان ابيع ده ليه تكنيك وده ليه تكنيك. بتشوفي ناس بتكبر على صفحات السوشيال ميديا وبتوصل لألوفات، بس في الاخر مفيش بيع، صح؟ ممكن فاحنا لازم الاول نبني اساسيات تسويق صح، علشان احنا هدفنا البيع، ولا انت عندك هدف تاني؟ لو اللي لا، ما هو طبعا انا بدي كورسات، فانا هدفي طبعا ان شوفي حضرتك، انا مجرد ما عايزه اوصل، يعني عايزه ازود، عايزه اعمل اكسباندنج للمشروع بتاعي ولفكرتي. لان انا يعني لما الطالب حتى لما بيدخل على الصفحه ويتواصل معايا، بفضل الله بيجي ياخد الكورس لما يتكلم معايا. طب هايل هايل. يعني ما ابتدي اوضح له ايه الفرق ما بين، وخصوصا ان انا فكرتي ان انا مقربه الفكره يعني انا مقربه الفكره لان في ناس كتير ما هيش عارفه انا بشرح ايه اصلا وبدي ايه، لكن اللي بيعرف الحمد لله بفضل الله، وعندي ريفيوهات كويسه جدا والكلام ده. بس يعني جات لي فتره ان انا حتى المشروع بتاعي سبته فتره من كتر ما انا ما تفهميش بقى يعني، وبقيت اشتغل لوحدي في جامعات بقى ادي لكن مشروعي نفسه انا عايزه، يعني صعبان عليا. صعبان بصي عليا حضرتك، الماي اون احنا بزنس. عايزين ناخد دفعة قوية، علشان الدفعة القوية دي هي اللي هتخلينا نكمل. طيب، فانت حضرتك ترشحي لي اعمل ايه بقى؟ اشترك فيه دلوقتي؟ لا ادخلي الكلاب الكلاب. اشتغلي فيه شوية، ولو حسيتي ان انت محتاجة الكورس، لان انت اوريدي يعني في حاجات ممكن تكوني مش محتاجاها في الكورس، يعني لو حسيتي لا انا ناقصني مثلا مهارات انا عايزه يعني هو لو في كورس الاولاني ده حضرتك هتشوفي الصفحه بتاعتي وتشوفي ايه اللي ناقصه ونعمله، ولا لا مجرد نظري؟ لا العملي بتاع ازاي تسويه على صفحتك على الانستجرام والفيسبوك هتبقى في الكلاب الشهر الجاي. مش هينفع اي حد بره الكلاب يدخل ليفل 2، لازم يكون ابتدى معايا ليفل 1. ايوه ماشي، يعني انا قصدي يعني انت حضرتك شايفه ان النقطه بتاعت الفيسبوك والتسويق عملي دي هتبقى عن طريق الكلاب؟ الشهر الجاي مش الشهر ده، يعني ماشي. اللي الشهر ده هيدخل هناخد ايه معايا لو انا الشهر ده اشتركت في الكلاب؟ هنظبط حاجات علشان لما نيجي نكتب محتوى نبقى فاهمين احنا هنقول ايه. انا هكتب محتوى وانا مش فاهمه المنتج بتاعي، هكتب محتوى وانا مش بانيه الباير بيرسونا، هيبقى مش هيجيب نتائج فانا لازم احضر بس قصدي ان الصفحه في كويس تطبيق، قوي عشان اجيب نتائج. في تطبيق عملي، ده اهم حاجه. ايوه انا ايوه. واحده ما بتفهمش بالنظري. يعني انا ما انا عايزه عملي بقى. ما تقلقيش، هيبقى فيه ازاي تعملي ريل على انستجرام، وازاي تمنتجي، وازاي تكتبي، وازاي وفي فولو اب في الموضوع يعني. طبعا. طب خلاص، انا اصلا دي النقطتين بتوعي، انا مش شخصيتي لازم يتعمل لي فولو اب، لان انا بسخن شويه وانتخ. والله العظيم انا بعترف بنفسي.
هو كلنا حتى يعني انا يعني واوقات كده برضه تلاقي ايه الوضع العام بيخليني ايه بكسل، مش عارف ايه، باحبط كده، اوكي. فبحتاج بص كده فول اب. طيب خلاص، يعني انت حضرتك شايفه بالنسبه لي مش الكورس الاولاني، لا الكلاب افضل، الكلاب مش الكورس اللي هو ب 600 جنيه، لا اللي هو اه ب 350، اه صح كده؟ اه هو طبعا انت بس علشان انا مش عارفه، انت بتقولي انت ابتديتي اوريدي وبتسوقي فعلا، اه انا فمش عندي مش صفحه وعندي هنبدا مركز سكراتش بيجي لي فروم عليه زيرو، ناس. يو نو. تمام، ايه يا فندم؟ مش هتبقي سكراتش فروم زيرو يعني. لا لا انا مش سكراتش فروم زيرو، لا اوكي لا لا. اوكي. الكلاب، ولو حاسه ان انت برضو ناقصك معلومات، لان برضو الكورس التاني دسم، الكورس التاني دسم جدا يعني، يو نو. اللي هو ايه؟ اللي هو سمارت اللي هو بزنس. مم. يعني حضرتك ترشحي لي اخده ولا ايه؟ هو انت محتاجة الاتنين، بس احنا نبدأ بالكلاب كده، مم. نمشي فيه شوية ونشوف احنا ظبطنا صفحة الانستجرام، ظبطنا الدنيا. طب احنا بقى عايزين نعمل سيلز فانل، عايزين نعمل مبيعات اعلى، فنشوف بقى. ما هو انا الفكره بقى في الاوفر، مش انت حضرتك عامله، اصل انت عامله لنا كيلر اوفر زي ما بيقولوا، لو عايزة الاتنين انا بس هعمل دي لك خصم. 48 واصلا ساعه. اصلا ما فيش كورس دلوقتي ب 600 جنيه، انا بس مش ايوه، قادرة ما اتكلم. انا بقول لحضرتك، ما اصلك حضرتك بتقولي لي إيه يعني ناجل الكورس، فبقول لك طب والاوفر بعد كده. خلاص احجزي الاتنين، وانا يعني انت لو هتحجزي الاتنين هحسب لك، واي حد، ده العرض مش لحضرتك بس، لاي حد. الكلاب هيبقى ب 200 جنيه، وكمان 1 تو 1 كوتشنج، ومعاه الكورس يعني هتدفعي 800 جنيه، وهتاخدي كمان اه زوم كول فور فري. حلو كده. طيب. ماشي اوكي. اوكي، اتشرفت بحضرتك. الله المستعان، وانا سعد، وانا مش الشخصيات اللي بتسعى، فاتمنى يعني ربنا يسهل، يعني انا يعني اي حاجه فيها يعني فيها سعي انا ما بتاخرش حقيقي. صدقيني يا مدام مين؟ ايمان مع حضرتك. يا أستاذة إيمان، أحلى حاجة في الدنيا إن الواحد يشوف أحلامه بتتحقق، لأن اه طبعا. الواحد لما بيسعى أرحم بكتير من ألم الندم. اه يا ريتني طبعا كنت طبعا، لا ابتديت، يا ريتني ربنا كنت يسهل. حاولت. وكل ما بتحاولي كل ما أنت بتتعلمي مهارات في السكة. ان شاء الله. خلاص يا استاذ الحاج، بس حضرتك كنت قلتي لي في الاول هبعت لك لينك عشان بس اعمل يعني اشوف ريفيوهات، اقرا بس كده وبتاع، واعرف ازاي اقدر اجوين مع حضرتك ونشترك يعني. اوكي. طب كان في حد كاتب ممكن تفاصيل الكلاب، الاشتراك ازاي؟ الاشتراك هيبقى على فودافون كاش او اورنج كاش. هسيب لكم كل التفاصيل في بوست على الجروب. هيبقى زوم كول مرة في الاسبوع، وهيبقى كل يوم على متابعة على الواتساب جروب. اوكي. طب أنا انبسطت جدا بالوقت اللي قضيته معاكم، وميرسي جدا لوقتكم، وبالتوفيق للجميع، وأشوفكم على خير إن شاء الله. تصبحوا على ميرسي خير. حضرتك، شكرا.